أكيد في ربط مع وائل فتوش من مدينة جدة السعودية. الأهلي السعودي تأهل منذ قليل إلى الدور النهائي في إطار طبعا المتابعة للبطولات الكبرى. نعرف موسم استثنائي في كأس عالم. وائل أهلا وسهلا بك، كيف هي الأجواء في جدة بعد تأهل الأهلي هناك إلى الدور النهائي لكأس آسيا للأندية البطلة؟ تحياتي لك استاذ عادل ولكل مشاهدي قناه الحوار التونسي وبرنامج حوار سبور. نحن حاليا في مدينه الملك عبد الله الرياضيه، تحديدا امام ملعب الانماء المعروف طبعا باستاد الجوهره بجده، حيث يواصل الملك الاهلاوي رحلته نحو اللقب الثاني تواليا في دوري ابطال اسيا للنخبه حامل اللقب. تاهل اليوم من نادي بيسل الياباني بعد ريمونتادا بهدفين لهدف الجماهير الاهلاويه لحد اللحظه هنا في مدينة الملك عبد الله الرياضية، محتفلة هذه الجماهير المجنونة دائما ما تصنع الحدث ودائما ما تكون هي الرقم واحد في درجات استاد الجوهرة. بطبيعة الحال هذا النادي الذي مر به عديد اللاعبين من تونس على غرار الكابتن طارق ذياب طبعا وخالد بدرة، محمد امين بن عمر وحمدي نجاز في الجيل الجديد. ذكريات كبيرة للنجوم التونسيين هنا في استاد الجوهرة وايضا في الملعب القديم في مدينة جدة. الجماهير الاهلاوية لحد الان تذكر الكابتن طارق ذياب ودائما ما تشيد باسطورتنا التونسيه هنا في جده وفي هذا النادي الكبير الذي كان قبل سنوات في الدرجه الثانيه، السنه الماضيه بطلا لاسيا وهذه السنه في الفاينل ربما يفوز باللقب في انتظار الفريق الذي سيتاهل غدا لمواجهته في المشهد الختامي هنا في 25 من هذا الشهر في نفس الملعب هنا في الجوهرة المشعة بمدينة جدة. شكرا لك وائل فتوش على هذه المداخلة.